واهلا وسهلا الغزالات ديولي، كيف دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نبغيكم تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. وانتم كتشوفوا هاد la vidéo البنات، ما تنسوش الاشتراك في القناة ديالي و les likes البنات ودق الجرس باش يبقى يوصلكم كاع الجديد المفيد ديال كاتيلوكس. البنات توحشتكم بزاف قسما بالله، مني ما كنصورش شي فيديو كيبقى عليا هي نوض نصور فيديو ولو غير بحويجات زوينين هكا نشارككم معاكم شي حاجة مفيده، اي وصفه، اي vlog، اي حاجة كنشاركها معكم. المهم البنات، كما كتشوفوا راني دايرة الزيف البنات، كما كتشوفوا كنت دايرة live في التيك توك. هذاك الشيء علاش كنت كنوري البنات المجوهرات او l'inoxydable اللي وليت كنبيع البنات، وحتى جلالب البنات، كنبيع جلالب وكنبيع البنات اكسسوارات ديال l'inoxydable، شي حاجة top، شي حاجة خطيره، شي حاجة واو بلا واو، شي حاجة البنات ما نكذبش عليكم. كنجيب qualité واعرة، لا في الجلالب ولا في l'inox ولا في البيجامات ولا في البخور ولا في العطور. اي حاجة البنات بغيتوها تواصلوا معايا البنات في الخاص او خلوا لي البنات، غادي نخلي لكم النمرة في صندوق الوصف، تواصلوا معايا. واليوم البنات الفيديو ديالنا هو البنات فيديو ديال العطور العربية اللي كيعجبوني انا واللي كندير في هذه البرده البنات. غادي نشارك معكم كاع العطور وهانتوما معايا الغزالات. المهم اول عطر البنات هو ديال بنت حوران، عطر البنات عربي مميز، عطر قوي، عطر جذاب، عطر سيكسي، البديل ديال كارولينا هيريرا البنات. شوفوا غير ال beauté ديالو كيفاش ال packaging ديال، اللهم بارك، شي حاجة هماويه، شي حاجة غير حطيها فوق ال coiffeuse ديالك في بيت النعاس وارتاحي قسما بالله. à part البنات ال beauté او ال packaging ديالو زوين، الريحة ديالته حلوة وسكسي وخطيرة ديال هذا البرد. انا كيعجبني، ما يمكنش نحل البنات هاد الريحة وما نجربش منها. يا الله، انا نعاودت لكم شي حاجة top، شي حاجة البنات فوق الخيال، كنصحكم بها وغادي تكون متواجدة عندي البنات. هاد العطر اللي بغاة يدخل عندي التيك توك واللي يكتب لي هنايا في هذا، كنصيفط لجميع الدول الاوروبية وكاين التوصيل حتى للمغرب البنات. اول عطر البنات هو ديال بنت حوران البنات، عطر هماوي، عطر classe، عطر فاخر سيكسي. غتقولوا لي خديجة لا هضرتي عليه بزاف عطيتي قيم. انا بالنسبة ليا البنات انا عندي الذوق في العطور قسما بالله العظيم، كان العطر خايب غادي نقول لك خايب، ماشي حيت انا كنبيعو ولا راني كان عندي هذا العطر شحال جيت نشكرو لك، ولا انا ما نبغي حتى بنت تاخذ واحد الحاجة وريتها ليها وتخسر فيها الفلوس، ولا الله يكون في العوان. كاين اللي كتجمع 5 دراهم على 5 دراهم، كاين اللي كتجمع غير من المصروف ديالها باش تاخذ عطر. لذلك البنات مادام كنعطيكم شي حاجة والا كنعطيها لكم عن تجربه. هذا عطر سيكسي، عطر top، عطر سيكسي بزاف بزاف وحلو وثابت، الثبات ديالو مده طويلة قسما بالله عن تجربه. نتمنىكم تجربوها البنات او تاخذوه من عندي اللي عجبكم. غير هو اللي ما كنتوش غتاخذوه من عندي حاولوا تاخذوا العطور original البنات، ما يجيش شي واحد يبيع لكم الفالسو بالعطور ديال ال original. هادشي اللي كاين. ثاني عطر اللي كنحبو كنحماق عليه هو ديال مزاجي، عطر فواح، عطر ثابت، عطر داير بلاصتو في السوق، ما تلقايش شي مراة او شي يوتيوبر ما عندهاش هاد العطر ديال مزاجي. مزاجي ومزاجكم واحد. عطر هماوي، عطر classe، عطر حتى هو قاصح ديال البرد، انا كنديرو حتى في الصيف البنات. عطر شي حاجة classe ديال ال classe، حتى هو ننصحك به تاخديه. غادي عندي فيه ديال الشعر وعندي فيه ديال الجسم. هذا packaging تا هو ديالو حلو هماوي، شي حاجة classe، و à part الريحة ديالو ما نهضروش عليها. هذا البنات راه بارز بلاصتو وداير boom في السوق البنات، غير هو تاخديه original. ما غاديش بغيت نخلط البنات، ريحه واعرة، ريحه هماويه، شي حاجة كتحمق كتحمق كتحمق. غير ال packaging ديالو يوريك. هذا البنات مزاجي اللي وريتكم المرة الاولى بنت حوران، هذا مزاجي. غادي نخلي لكم اسماء العطور كاملين في صندوق الوصف. ثاني عطر البنات، ثالث عطر البنات يارا، من لا يعرفها حتى هي دايرة ضجه، اللي ما عندهاش يارا ما دارت والو في حياتها. عطر حتى هو حلو ثابت، واحد الثبات خطير وسيكسي بزاف البنات. انا وليت كنتسطو كنحماق على العطور عربية البنات. سي هاكا عطر حلو، عطر زوين، عطر ضروري يكون عندك هذا العطر حبيبتي. كاين في الابيض وكاين الابيض جديد ديالو خرج، وكاين هذا الغوزه البنات، وكاين الاسد داك الكحل راه جابوه ديال الرجال حتى هو غادي نجيب منه البنات. شوفوا غير ال packaging ديالو كي داير، اللهم بارك، شي حاجة ال qualité كيفاش دايرة، لا ال packaging ديالو كيفاش مخدوم، ماشي شي حاجة سواقيه، شي حاجة البنات original. ما كاين مع كاتيلوكس غير ال original في ال original. غادي نجيب لكم شي حاجة واو دواو stop عباد الله، راه العداو، راه حنا غنقتلوا الناس. راه حنا الناس بدينا كيتحرحروا. قسما بالله كنت دايرة قوله ال live وقلت البنات راني بديت في التجاره، بديت في l'accès، بديت في الجلال، بديت في العطور العربيه، بديت في البخور، بديت في اي حاجه. عرفتي ما نقولش داكشي، كيديروا كونتات وهميين وداخلين كيسبوا فيا حيت انا بديت في التجاره. خدمتي في اليوتيوب سبوك، خدمتي خدمة عادية سبوك، بغيت تخدمي في التجارة بدراعك ما خلوكش. كيما درتي مع هاد القوم ديالنا. اش غادي نقول؟ الله يدهيكم عليا والله حسبي الله ونعم الوكيل. كل واحد كيحد ليا رزقي وكل واحد كيدخل ليا في الرزق ديالي. انا ربي عاطيني، كل ما نتوما انتقدتوني وكل ما حرضتوا عليا وحرشتوا عليا الناس، ربي جايب ليا رزقي حتى لبين يديا. انا خدامه غير بدراعي، خدامه على ميمتي وخدامه على بنتي، وربي اللي شاهد، ربي هو من يعلم الغيب. ما علينا، هذا ماشي الموضوع. ثالث عطر هو ديال يارا، حتى هو ننصحك به. ثالث عطر البنات تويت. هذا البنات تويت خطير حتى هو، sexy وحلو، وال packaging ديالو كيحمق. جبت لكم غير العطور البنات ال classe. هذا راه كاين البديل ديالو الفرنسي البنات، هذا راه عربي من شركة الهمبره. هاد العطور كاملين من شركة الهمبره البنات، عطور originales، عطور d'origine. انا كنتقلد وانا متحمل المسؤولية ديال العطر. اي عطر خديتوه ما عندي وما عجبكمش، اي bracelet او اي خاتم او اي حاجة خديتوها من عندي وما صدقتش لكم وبيضت، رجعوها لي على حسابي، حيت انا ما كنجيب شي حاجة فالصه، كنجيب ال original في اي حاجة. كنجيب الجلالب ديال الليد، خياطة ديال الليد، خياطة هماويه، كنجيب عطور كذلك original، كنجيب البخور، كنجيب اي حاجة طاحت لك على البال تواصلي مع اختك كاتي لوكس. هذا عطر تا هو sexy وننصحك به، سواء خديتيه من عندي او خديتيه من عند اي وحده. انا ما كنسرق الرزق ديال حتى وحده. التجارة مختلفة والارزاق كيقول لك الحوانت متسافه والارزاق مختلفة، كل واحد ربي جايب ليه رزقه حتى لبين يديه. ما يمكنش ربي غيعطيك واحد الرزق حتى لبين يديك وغيجي شي واحد يحيدو لك، impossible. عطر اللي داير الضجة تا هو البنات، هذا عطر شبيه فرنسي البنات، حتى هو من شركة الهمبره. شي حاجة خطيرة، شي حاجة sexy، شي حاجة top luxe ديال لوكس البنات، شي حاجة هماويه، ديريه وعينيك مغمضين، ضروري حتى هو يكون عندك. البنات غادي نجيب لكم غير النقيلات، غير العطور الزوينة، ماشي غادي غنخربق ونجيب لكم نحط باغا نبيع ولا باغا نصور فلوس. انا عارفه المتتبعات ديالي classe، المتتبعات ديالي كيبغيو شي حاجة originale، كيبغيو شي حاجة top ديال top، كيبغيو شي حاجة لوكس ديال لوكس ديال كاتي فونون. غادي نجيب لكم غير العطور دوك الزوينين، غير دوك النقيلات الحلوين، ماشي غنبقى نخربق ونجيب وبيع. non، انا البنات كتعرفوا عندي الذوق بزاف ديال الحوايج، لذلك غادي نجيب لكم غير داكشي اللي كيعجبكم. هذا البنات خامس عطر تا هو حلو وننصحك به، واعر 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 بزاف بزاف بزاف. البنات اللي قالوا لي قولها في التيك توك غتجي هضري لنا كيفاش نبداو التجارة ديالنا. مرة اخرى ندير لكم فيديو كيفاش تبداو التجارة من ديوركم براس المال يكون قليل، وغادي تبداي التجارة ديالك بحالي بحال اي وحده في السوشيال ميديا كتبيع وكتشري على راسها. غادي نبداو البنات. سادس عطر هو فخر اللطافه. الفخر كي تسمعي الفخر راه فخر اللطافه ديال بصح البنات. انا فخورة حيت عندي هذا العطر ومتواجد حتى هو عندي، كاين ديال الرجال وكاين حتى ديال النساء. كاين المراة اللي باغا تاخذ عطر من عندي تاخذي حتى لراجلك، علاش لا؟ حتى هو برعي، انت تريحي ولا impossible. المهم البنات عطر سيكسي حتى هو حلو بزاف، عطرو ثابت، ضروري يكون عندك هذا. اي يوتيوبر كتلقاي عندها هذا العطر وتنتي نبغيه يكون عندك، علاش لا؟ تستاهلي، تنتي تستاهلي الجنة، تستاهلي الخير والربح، وتستاهلي العطور الجميلة. اوف واه يا سيدي ربي ويا العالي ويا حبيبي طلع عليا، واو خلايا وخلايا. واش هاد العطر يا ال packaging ديالو كيفاش داير، بغيتك تشم الريحة كيفاش دايرة يا الزغبيه. عطر ولا في الاحلام، عطر سيكسي، عطر حلو، عطر ثابت ثبات لا يقاوم، فخر لطافة. شوفوا البنات كاريغانو تقدروا تعطوه في البوناني دابا. عطر يستاهل، غير سميتو توريك اي عطر جبتو لكم والا خطير. هذا البنات امل، هذا البديل ديال ماي واي، سيكسي بزاف، حلو حلو حلو. هذا البنات اللي ما كيعجبوش العطور حلوين هذا ما غاديش يعجبكم. البنات اللي بحالي كيعجبهم العطور حلوين ومجهدين، البنات اللي كتبغي تمشي وتبقى ريحتها، البنت اللي بغات اي بلاصة دخلت ليها وتبقى ريحتها تما لاصقه، ننصحك بامل. الامل واملي في الحياة هو هذا، الامل ديالك في الحياة هو هذا. قسما بالله لا ما خديتيش ما عند بوك امل. الا خديتي راه غيولي عندك الامل في الحياة الصقعه، تيقي اختك كاتي. المهم هو هذا البنات، هذا البديل ديال ماي واي، حتى هو البنات حلو سيكسي بزاف بزاف لواحد الدرجة ما تصوريش حبيبتي. شي حاجة top، شي حاجة هماويه، وشي حاجة classe. بقى هذا البنات تا هو من شركة الهمبره. La Vita، La Vita يا البنات. عقلوا على العطور، كنقول لكم السميات ديالهم ونقدر نكتبهم لكم في صندوق الوصف. La Vita شي حاجة سكسي، شي حاجة هماويه، ولكن البنات هذا ما ننصحكمش بهم في البرد. هذا ما ننصحكمش به في البرد حاليا. هذا البنات صيفي خفيف. البنات هذا خفيف خفيف واحد الدرجة ما تصوروش، ولكن ثابت. البنات اللي كيعجبهم العطور خفافين كيضرهم ريوسهم بالعطور حلوين او قاصحين ديال العود، ما ننصحكمش بالعطور المجهدين في البرد. تقدري تاخدي حبيبتي، تقدري تاخدي عطر هكا خفيف. هذا البنات اللي تاني كيعجبوهم العطور خفافين في الصيف، هذا راه ديال الصيف البنات ماشي ديال البرد. هذا البنات راه صيفي. La Vita حتى هو زوين البنات. كانت نهاية العطور هنايا البنات. غادي نقرب الكاميرا نهضر معكم شوية باش نقول لكم الى الغد نتلاقاو في فيديو اخر جديد ان شاء الله. الوصفة غادي نحط لكم غدا ان شاء الله، الوصفة ديال العنق، السواد ديال العنق والسواد ديال المنطقة الحساسة. نقرب عندي شوية الكاميرا. البنات الغزالات ديالي كما قلت لكم غادي نحط لكم فيديو ان شاء الله مفصل بالشرح البنات كيفاش تقدروا تبداو ال projet ديالكم بالاكسسوارات او بالجلالب او بالاقمشه او بالبيجامات او بالعطور او الى اخره. تقدر تبداي المشروع ديالك من دارك، تقدري تبداي حتى ب 300 الاورو، 60000 ريال كما نقولوا، او 100، ولو غير 20000 ريال، ولو عندك غير 100 الاورو تقدري تبداي بها. تقدري تفتحي اول حاجة تفتحي page في التيك توك، تبقاي تحطي المنتوجات ديالك يوم على يوم، كيكبر لك ال compte ديالك وانت غادي تبداي التجارة ديالك ان شاء الله. نبغيك تكوني من التاجرات الكبرات على الصعيد العالمي، وعلاش لا يكون عندك طموح. الا ما كانش عندك طموح عمرك ما غديري شي حاجة. حلمي حلمي باش تحقي. الا ما كنتيش كتحلمي وكنتي مريحه غير في بلاصتك راه غادي تبقاي في بلاصتك، كوني اكيدة. كلشي كيبيع ويشري، كلشي خدام على راسو، علاش انت ما تخدميش على راسك؟ عندك امل في الحياة، عندك طموح، باغا انت ديري، باغا ديري دويره، باغا ديري طوموبيل، باغا تخرجي بولادك تفوجي بهم. بداي التجارة حبيبتي، التجارة مربحة وفيها واحد الفلوس اللي كثيرة كثيرة كثيرة، وانا كنتحمل المسؤولية والتقليد عليا الا كنت كنكذب في شي حاجة. ما كاينش محسن من التجارة، تاجري في اي حاجة، اي حاجة. هادشي اللي كيخص النساء وحتى الرجال. المهم البنات غادي نقول لكم خليت لكم الراحة، نتلاقاو في فيديو جديد غدا ان شاء الله. الا كتبوا سجلتوا لكم هي هذه، ما سجلتوش لكم غدا بعد غدا. كنحماق عليكم وكنتسطى عليكم، وبغيتكم تدخلوا البنات كلكم تابونوا عندي وديروا داك الجرس. غادي نبقى البنات الحوايج اللي كنجيب او المنتوجات الا بغيتو هكا فكرة نتوما تعرفوا فاش تبيعوا تشرو. اي سلعه جاتني غنبقى نحطها لكم في اليوتيوب باش نتوما تشوفوا معايا. اللي باغا تشري الله يسهل عليها، واللي باغا تاخذ فكرة كيفاش باش تبدا، واش بالعطور ولا بالحوايج، حتى هي الله يسهل عليها. غير هو نقول لك ملي تبداي التجارة ديالك بداي بحاجة وحده، يا الملابس يا الجلالب يا العطور. ديك الساعة ملي ديري ال clients وديري بلاصتك في السوق وديري بلاصتك في السوشيال ميديا ولا عندك كليانات، ديك الساعة بقاي تدخلي داكشي اللي كيعجبك. خليت لكم الراحة، تصبحوا على خير، adiós.